بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نبداو ان شاء الله في الدرس ديال لا ريزيستونس الكتريك. لا ريزيستونس الكتريك لا ريزيستونس الكتريك لا ريزيستونس الكتريك. غادي نشوفو لا ريزيستونس الكتريك. لا ريزيستونس الكتريك ان كوندكتور اوميك. Un conducteur ohmique est un dipôle caractérisé par sa résistance. يعني كل كوندكتور اوميك، واحد الكوندكتور اوميك تيدوز منه واحد الكورون الكتريك وعنده واحد لا طونسيون او بور ديال لي بورن ديالو، نسميوه ان كوندكتور اوميك. هذا سي ان ديبول عنده دو زونطري، واحد لونطري من هنا واحد لا سورتي من هنا. ديبول عنده دي كاركتيرستيك، هاد لي كاركتيرستيك غادي نقدروا نعرفوهم ملي نقدروا نركبوه في واحد السيركوي فيرمي اللي هو سيركوي الكتريك. سيركوي فيرمي الكتريك يعني غادي نديروه في واحد الدارة، مغلقه، واحد الدارة كهربائيه مغلقه، وهاد الدارة كهربائيه مغلقه غادي يكونوا فيها ليزيليمون ديالها، منهم واحد الجينيراتور نكتبوا بعدا هذا الكوندكتور. لو كوندكتور ان كوندكتور الكتريك، ان كوندكتور اوميك. هذا الكوندكتور اوميك est un dipôle caractérisé par sa résistance. La résistance, pour définir le comportement de le dipôle, pour définir le comportement ou les caractéristiques du comportement. خصائص الكومبورتمون، خصائص ديال هاد الديبول. هذا سو ديبول غادي نبلاسي اون بلاسي في واحد لو سيركوي دون ان سيركوي اللي هو الكتريك، ان سيركوي الكتريك فيرمي. ملي نبغيو نديرو واحد لو سيركوي فيرمي تيخصونا الماتيريال ديالنا، يعني خصنا اش اللي غادي يخصنا باش نصايبو واحد السيركوي فيرمي ونديرو فيه هاد الكوندكتور اللي هو كوندكتور اوميك. يعني واحد لاباري، حنا تنقولوا واحد الاله تيدوز منها الضوء تيخرج، يعني ملي غادي يدخل منها الضوء غادي يخرج. غادي نشوفوا اش اللي غادي يخصنا. اول حاجه واحد الجينيراتور، يعني المولد ديال الطاقه. هاد الجينيراتور غادي يكون عندنا جينيراتور دو طونسيون كونتيني، يعني واحد مولد عنده التوتر ديالو ثابت، يعني التوتر ديالو عنده واحد التوتر كونتيني، يعني هو ريغيلابل. يعني اشنو هو ريغيلابل؟ تيعطينا دي ديفيرونت نومبر ديال لا طونسيون. هو اول حاجه غادي يخصنا جينيراتور دو طونسيون ديال واحد الطونسيون كونتيني ريغيلابل. هاد تنديرو ليه هكا، تنرمزو ليه هكا، تنقولو بما هذا سي ان جينيراتور. هو عنده كيف ما تنقولو عنده دو اونطري و سورتي. هما هاد الجينيراتور قلنا راه كونتيني، يعني طونسيون كونتيني، تعطينا واحد لا طونسيون كونتيني ياك. وهو ريغيلابل، يعني تتغير هاد لا طونسيون ديالو، يقدر يعطيني 10 فولت، يعطيني 20 فولت، يعطيني 30 فولت، يعطيني يعني تيطير. هو هذا. غادي يخصنا فولت متر كاع تنعرفوه،
تنعرفوا كاع لي فولت متر راه هما دي زابار اللي هما تيحسبوا لنا لا طونسيون، تيحسبوا لا طونسيون اونتر لي بورن ديال الكونديكتور، وديما تيتركبوا على التوازي اون باراليل. لي فولت متر توجور لي فولت متر تيتركبوا على التوازي اون باراليل، عقلوا عليها. غادي خصنا النومبير متر. هاد الامبير متر تيتركب ديما على التوالي، الامبير متر على التوالي، هذا اون باراليل هذا اون سيري الامبير متر. وغادي خصنا الكونديكتور اوميك، وترمزوا ليه بهكا، وعقلوا على هاد ار هادي. دابا عرفوها في الشابيتر شنو هي، نديرو ليه ار، وقلنا كيما تنقولو راه عندو ان اونطري واحد سورتي. هذا هو ديبول، عنده جوج ديال لي ديبول. اذا غادي نرسمو السيركوي ديالنا. ها هو السيركوي ديالنا غادي يكون هكا. هنا لو جينيراتور، هذا جينيراتور كونتيني. ياك بعض المرات تنقولوا جينيراتور كونتيني بلا ما يكون ريغيلابل، نقدروا نرمزوا ليه بهذا الرمز هذا، تيكون عاوتاني دايرها المطر. تنديرو ليه 9 فولت مثلا. هذا سي ان جينيراتور كونتيني. من بعد غادي نشوفوا لي جينيراتور اللي ماشي كونتيني، وغادي نشوفوا لي جينيراتور اللي عندنا دابا حنا هنا جينيراتور كونتيني ولكن ريغلابل. ها لو سيركوي غادي نديرو الامبير متر، هو مشبه هو من الجينيراتور ريغلابل كونتيني ان امبير متر، هو اون سيري مع الكونديكتور اوميك. هو نمشيو ديريكت لعند الجينيراتور. عقلوا معايا مزيان. يعني تندخلو من لابورن الاولى، تنخرجو من لابورن الثانيه، تندخلو لعند لابورن ديال لا ريزيستونس، تنخرجو من لابورن الثانيه. يعني هذا هو اون سيري. اون باراليل تنجيو للفولت متر. الفولت متر قلنا تيركب اون باراليل مع الحاجه اللي بغينا. يعني حنا بغينا نحسبوا لا طونسيون ديال الكونديكتور الاوميك، اذا غادي نركبو معاه الفولت متر اون سيري. يعني غادي نجيبو من لابورن ديال لا ريزيستونس الاولى ومن لابورن الثانيه ديالو ونديرو لو فولت متر. يعني واحد لابورن ديال الفولت متر لاصقه مع لابورن ديال الكونديكتور، واللابورن الاخرى لاصقه مع ريزيستونس. اما ملي تيكون اون سيري هانتوما تشوفوا، ها دخلنا من واحد لابورن خرجنا من الاخرى، دخلنا لابورن ديال لا ريزيستونس خرجنا من لابورن ديال تيكون السيركوي. دابا غادي نديرو واحد الطابلو ديال انه غادي نعطيو دي ديفيرونت طونسيون، غادي نبداو نغيرو لا طونسيون وغادي نعبروها هنا في لي بورن ديال الكونديكتور اوميك، وغادي نعبرو لانتونسيتي ديالو بالامبير متر. الا شفنا غادي نديرو الجدول ديالنا، ان شاء الله.
لا طونسيون لا طونسيون هاد لا طونسيون ديما لا طونسيون تاع نرمزو ليها ب اي هي، و لينيتي ديالها هي الفولت. عقلو عليها، يعني طونسيون كنرمزو ليها ب اي، والرمز ديالها و لينيتي ديالها هي لو فولت. لينيتي ديالها لانتونسيتي كنرمزو ليها ب اي، والوحده ديالها لينيتي ديالها هي الامبير. عندنا لا طونسيون بالفولت وترمزو ليها ب اي، ولانتونسيتي اي هي الشده، هذا التوتر ب اي، وهذه الشده اي ب اي، هذا بالامبير وهذا بالفولت. هنا هاد الجدول اللي غادي نديرو لا طونسيون، وغادي نديرو لانتونسيتي اللي هي اي. هنا غادي نديرو لها هاد لومبيرمتر غادي يعبر لنا الميلي امبير، الوحده الميلي امبير. ان ميلي امبير، ان ampère égale 10 à la puissance moins 3, 10 à la puissance 3 ampère ملي امبير. يعني بحال قلنا 1 الغرام تيساوي 10 أس 3 ميلي غرام. يعني في الجدول تنشوفو الغرام، دي غرام، سنتيغرام، ونشوفو بالمتر، المتر اللي مزيان يعني تيبان في المتر مزيان، المتر والديسيمتر والسنتيمتر والميليمتر. هاد الميليمتر بحال الامبير متر هو الغرام، الامبير متر هو الغرام، والميلي امبير هو الميليمتر. يعني 10 على بوسونس 3 والعكس، و 1 ميلي امبير تيساوي 10 على بوسونس ناقص 3 امبير. اذا غادي نغيرو لا طونسيون، وغادي نعبروها هنا في لي بورن ديال الكونديكتور، ونعبرو لانتونسيتي هنا، نعبرو التوتر هنا، ونعبرو الشده هنا. حنا غادي ندورو هذا الجينيراتور ونحسبوه. يعني ملي غادي ندوروه وتبان لينا في الفولت متر زيرو، يعني في لا طونسيون زيرو، ردوا ليها بالبال مزيان، تنصيبو ان طونسيون زيرو، تيبان لينا في الامبير متر، يعني تحسب لنا لانتونسيتي تعطينا زيرو. ونبداو نعطيو دي ديفيرونت فالور. غادي نبداو نديرو عاوتاني، غادي ندورو هاد لو جينيراتور، عنده واحد البوطونه تندوروها، حتى ندوروها وتبدا تعطينا لا طونسيون. غادي ندوروها حتى تبان لينا فوق الفولت متر في الفولت متر لا طونسيون ايكالا 2 فولت. هاد 2 فولت غتعطيني هنا 10 ميلي امبير لانتونسيتي. غادي نزيد ندور للربعه في التجربه، هادشي كلشي ديال التجربه. غادي ندور الربعه، غادي نصيفط لانتونسيتي 20 ميلي امبير. غادي ندير 6 في لا طونسيون في الفولت متر، غادي ندور ثاني الريغولاتور ديالي ندورو، غادي تبان ليا 6 في الفولت متر، غادي نقرا على لا طونسيون، غادي نصيبها 30. غادي نعاود ثاني ندور في الجينيراتور، غادي تبان ليا في الفولت متر 8، في لانتونسيتي تتبان ليا 40. نزيد ندور عاوتاني نطلع ل 10 فولت. هذا 10 فولت تنغير الجينيراتور، حيت قلنا بما الجينيراتور راه ريغيلابل يعني تيتغير. غادي نغيرو وغادي نبقى تنشوف، غادي نصيفط لا طونسيون 10، غادي نجي نقرا على الامبير متر، غادي نصيفط فيه 50 ملي امبير.
فوالا. يعني تيبان ليا بين ما لانتونسيتي تتغير اون فونكسيون ديال لا طونسيون. لانتونسيتي تتغير اون فونكسيون ديال لا طونسيون. دابا ملي تنشوف فيها 0 0 تنشوف هنا 2 تنشوف هنا 10 تنشوف هنا 4 تنشوف هنا 20. يعني هذا كاينه واحد التناسبيه ما بين لا طونسيون و لانتونسيتي. الا بانت لكم هاد التناسبيه هي انه هاد لا طونسيون تنضربها في 5 وتعطيني لا طونسيون تنضربها في 5 وتعطيني 10. اذا تتناسب معها باش كما درنا ديك المره اللي سميتو ها هي 5 تعطيني ولا العكس هنا لا ملتيبليكاسيون، ولا الا بغيت نجي من هنا لهنا تنديفيزي بار 5 تنمشيو من هنا. الا جينا من هنا لهنا تنضربو، الا جينا من هنا لهنا تنضربو، ولا مشينا من هنا لهنا تنديرو القسمه. اذا كاينه واحد التناسبيه ما بين لا طونسيون و لانتونسيتي. اذا غادي نشوفوا هاد الجدول هذا غادي نترانسفورميوه لواحد المعلم متعامد ومنظم، نديروه في واحد الروبر معلم متعامد ومنظم. نرسموه كبير باش يبان لنا مزيان. ها هو ان شاء الله نديرو ليه غادي نشوفوا هادشي رياضيا. نمشيو نرجعو للرياضيات وغادي يبان لينا مزيان. ها غادي نديروها هنا غادي نديرو لانتونسيتي اي، وهنا غادي نديرو لا طونسيون. عقلوا على هادي لا طونسيون هادي اي. في الرياضيات درنا هادي اكس وهادي اكس وهادي اف لي اكس. قلتو عليها ولا ما قلتوش عليها؟ وقلنا هادي اكس وهادي ايكغيك. يعني اي تتمثل لينا اكس تتمثلها لنا اي، و اف لي اكس تتمثل لنا يو ديال لا طونسيون. اذا هذه لانتونسيتي وهذه لا طونسيون. قلنا ملي تكون لانتونسيتي هنا غادي نديرو 1 2 3 4. غادي نديرو لا طونسيون لا اي اون فونكسيون دو اي. هنا غادي نديرو 10 هنا 0 هنا 10 هنا 20 هنا 30 هنا 40 هنا 50. هاد الاي بالميلي امبير، اي اون ميلي امبير. غادي نديرو هنا 2 بالفولت، اي اون في اون فولت. ونديرو هنا 4 ونديرو هنا 6 نديرو هنا 8 نديرو هنا 10. الا خدينا النقطه الاولى اللي هي كانت عندنا في الجدول هي صفر، عنده في لانطونسيون لانطونسيتي كاينه صفر وفي لانطونسيون صفر. اذا ها هي النقطه الاولى. النقطه الثانيه في لانطونسيون غادي نرجعو هنا باش مره نشوفو فيه. النقطه الثانيه هي 2 في لانطونسيون و10 في لانطونسيتي، هي 2 10. النقطه الثالثه 4 20 هي. النقطة اللي تابعها هي 6 30. النقطة الأخرى هي 8 40. والنقطة الأخرى هي 10 50. غادي نطاسيو
إلا رجعنا للرياضيات غادي نصيبو بما هذه دالة خطية تمر من الأصل. دالة خطية تمر من الأصل يعني مستقيم يمر من الأصل. لا ريبريزونطاسيون غرافيك هذه ديال واحد لا فونكسيون اللي هي خطية. ولا فونكسيون لينيير. لا فونكسيون لينيير كيفاش كنا خصنا تكتب اف ل اكس ايكال ا واحد العدد مضروب في اكس. حنا عندنا اف ل اكس دابا هي لا طونسيون اي و اكس هي لانتونسيتي اي. اذا غادي تولي عندي انا هنا في هذه الحاله هذه هي لا طونسيون اون فونكسيون دو في اليونيتي ديالها ايكال واحد العدد اللي حنا غادي نرمزو ليه بار في الفيزيك وفي لانتونسيتي اي. غير هنا خص يكون بالأون بير. اذا العلاقه اللي صبنا هي لا طونسيون ايكال ار واي. الا بغينا نخرجو ار دابا ار ايكال لا طونسيون سور اي. وكيف ما شفناها في لا فونكسيون لينيير تناخدو واحد لو بوين ان بوين واحده وتنبينو بها تنديتيرمينيو بها لا كونستانت ا. هنا بواحد لو بوين غادي نبينو بها لا ريزيست غادي نبينو بها لا كونستانت ال اللي هي لا ريزيستونس. اذا غادي ناخدو مثلا هاد النقطه هذه شحال عندها في لانتونسيتي. عندها في لانتونسيتي 50 ملي امبير ها هي وعندها 10 في لا طونسيون. اذا ار ايكال 10 ديفيزي بار 50. ردوا البال هذه بالميلي امبير. حنا تنخدمو بالامبير ديما ها هي بالامبير. اذا خصني ندير 50 امبير. اذا خصني ندير ميلي امبير باش نردها للامبير مضروبه في 10 أس ناقص 3. اذا هي ار واحد على 15 أس 3. لا ريزيستونس ار ايكال 1 sur 5 هي 0,2 ملتيبليي بار 10 أس 3. حنا عارفينها ديما هي 1000 مضروبة في 1000 هي ار ايكال 200. هاد 200 هادي حنا صبناها ب اي بلا طونسيون سير اي. لا طونسيون باش في هي في الامبير. اذا هي في الامبير الوحده ديالها. اذا هي في الامبير. هاد في سير ا في لا طونسيون en volt. Le volt sur ampérage il donne une unité اللي هي R égale 200 avec الوحدة تساوي الفولت على الأمبير. غادي نزيد واحد المعلومه. هذا هو الدرس ديال الكونديكتور اللي كونديكتور اوميك. لا كونديكتور اوميك هاد لا ريزيستونس الكتريك وهذا. اذا بينا داكشي علاش كنا درنا ليه الرمز بار باش تكون عنده لا ريزيستونس ديالو هي هذه هاد لا ريزيستونس. اذا كل كونديكتور اوميك غادي تكون واحد الكاركتيرستيك ديالو يكون ريبريزونتي بار واحد القيمه ديالو ديال لا ريزيستونس اوميغا. ها هي ار ايغال هذه اوم هذه لينيتي ار ديالو ها هي 200 اوم. باقي لنا واحد المساله هي بالنسبه لي امبير متر. الا ركبنا ان فولت متر ملي تركبوا لي فولت متر هاد الامبير متر لا طونسيون ما بين لي بورن ديالو
تقريبا إيكال زيرو. ديما لي أمبيرمتر لا طونسيون I أو بورن دأمبيرمتر إيكال زيرو. وفي الفولتمتر l'intensité U à peu près égale à 0. نقولو عليها مزيان. لا طونسيون يعني التوتر ما بين لي بورن ديال ان امبيرمتر تقريبا ايكالا زيرو، يعني قليله صغيره ايكالا زيرو. وبالنسبه للفولتمتر لانتونسيتي الكورون اللي تيدوز فيه ابوبري ايكالا زيرو. نقولو على هادو مزيان باش يبقاو عندنا، باش نقولو لا طونسيون هنا ايكالا زيرو، وهنا l'intensité I égale à 0، يعني لو كورون اللي داخل الفولتمتر égale à 0. هذا هو الدرس ديال لا ريزيستونس الكتريك، وان شاء الله دابا نديرو فيه واحد في الحصه الجايه نديرو فيه واحد 2 زيكزيرسيس ولا 3 ان شاء الله.